هنا في كل الزوايا بنضرب جرس انذار مهم جدا كمان عشان القاهرة ما تتحولش لمخزن خردة، مخزن كبير متحرك. من دلوقتي بنقول واحنا يعني بنقصد انه رأس وسبب هذه المشكلة اللي هتحصل هي وقف استيراد السيارات، ومش وقف استيرادها وبس، لا، ورفع اسعارها كمان. وده يمكن ادى لارتفاع اسعار العربيات المستعمله والهالكه بشكل كبير. سوق وصلت او وصل اسعار العربيات المستعمله اللي كانت من سنه تقريبا، يعني خلينا نقول الارقام دي ب 10000 جنيه، ممكن تبقى وصلت ل 50 و 55 الف جنيه. ويعني افتكر حتى الارقام دي ممكن تكون يعني تقريبيه. آه، فلكم ان تتخيلوا المستعمل، ولا تتخيلوا ليه، اكيد كلنا بنشوف ده عن قرب. المستعمل بقى بكام؟ وبنتكلم على عربيه قديمه عمرها ممكن يكون وصل ل 40 سنه، ده غير بقى العربيات الاجدد شويه. الناس هتشتريها، اللي بيحصل ان الناس فعلا بتشتريها. وهنروح للي ابعد من كده، العربيات اللي عمرها 40 و50 سنه دي اعطالها ايه؟ شكلها ايه؟ شكل هذه الاعطال ازاي؟ طبيعي ان العربيات القديمه اعطالها كتير، وكتير جدا كمان. طب ده تاثيره ايه على حركه المرور؟ طب ده تاثيره ايه على البيئه؟ طب ده تاثيره ايه على حياتنا ويومنا العادي؟ الاشتراطات اللي موجودة لمنع العربيات القديمة المتهالكة، فين مبادرة إحلال السيارات؟ فين وفين وفين؟ عندنا أسئلة كتير محتاجين يكون عندنا ليها إجابات واضحة في هذه الفقرة.